السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم في هذا الفيديو التعريفي لهذا le salon تحت اسم XS. هذا le salon الغني عن التعريف في محل اثاث ثقة. le salon XS حاجة ما شاء الله خوتنا، القماش تاعو anti-tache، يعني اي tache ولا غير ب lingette وتتنحى. يحتوي على 7 places خوتي، كيما راكم تشوفوا يحتوي على 7 places، حاجة ما شاء الله. كذلك خوتنا من تحت مرفود على الارض، من تحت خوتي كيما راكم تشوفوا راهو مرفود على الارض، حاجة ما شاء الله. هذا le salon XS راهو معروف في محل اثاث الثقة. le salon XS معروف في محل اثاث الثقة خوتنا. كيما كنت نقول لكم القماش تاعو anti-tache، يعني اي tache ولا خوتنا غير ب lingette وتتنحى. شوفوا الفصاله تاع هاد le salon، شوفوا الخياطة تاع هاد le salon، حاجة ما شاء الله. الفصاله تاعو ما شاء الله خاوتنا، يحتوي على 7 places. ال matelas تاعو D30، ال matelas تاع هاد le salon D30. يتفضل خونا وليد باش يزيد يفهمنا في هاد le salon. تفضل خويا وليد. الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في محل اثاث le salon XS اللي غني عن التعريف. هاي اخي بال D30، حاجة ما شاء الله. اقعد خويا وليد، ريح خويا وليد، تحسبك خويا. خاوتنا شوفوا القعدة تاع هاد le salon، حاجة ما شاء الله، confortable خوتنا، حاجة ما شاء الله. les pieds تاعو بال hêtre. بارك الله فيك وليد. خوتنا les pieds تاع هاد le salon راهم en bois hêtre، يعني بالخشب الزان، حاجة ما شاء الله. عندنا le tissu تاعو الاخسين anti-tache غير ب lingette. بارك الله فيك خويا وليد. ال tissu تاع هاد القماش anti-tache خوتنا، حاجة ما شاء الله. le salon XS معروف في محل اثاث ثقة، ومتوفرين فيه عده الوان خوتنا، متوفر فيه عده الوان كيما راكم تشوفوا، يعني الالوان راهي مختلفة ومتنوعة، حاجة ما شاء الله خوتنا. هذا هو le salon XS. السعر تاع هاد le salon 13 مليون و800. ال prix تاع هاد le salon 13 800، livraison gratuitement من عند محل اثاث ثقة، يعني النقل مجانا من عند محل اثاث الثقة. خوتنا اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر. خوتنا اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، سلام.